بص، دي افضل فتره ممكن تفكر تشتري فيها لابتوب. خلينا ناخد معاك جوله سريعه. الفيديو ده انا عارف يكون طويل شويه بس يكون مفيد لو انت لسه محتار او محتاج فهم اكتر. خلينا نبتدي باكتر حاجه بيكون عليها تعتبر ترند دلوقتي، واكتر حاجه انتوا بتفضلوا تستخدموها بحكم ان انت دايما بتتحرك، حاجه خفيفه، فدي بنقول عليها 2 ان 1. 2 ان 1 ده حاجتين، يا اما بيكون حاجات بتلف 360 زي الاجهزه اللي تبقى شايفها دي كده، جهاز بيكون مثلا ممكن يكون معاه القلم زي السينك باد ده مثلا، ده بيكون 2 ان 1 اكس 360. وفي طبعا الاوبشن الثاني اللي بيكون تابلت، وده وقتها بيكون بيتفصل ديتاتشبل، حاجه زي الاتش بي مثلا، ان احنا برضو بنعتمد عليها وبنرشحها لكم الفتره الاخيره بشكل كبير. هو الاتش بي ال 10 13 الجي 4 او كمان الجي 8. ده النسخه الجي 8 اللي هي الجيل ال 11، تكون نسخه مميزه جدا، بتقدر تستخدمه كلاب وتابلت في نفس الوقت. طبعا زي ما انت شايف الحاله بتتكلم عليه، ده الاليت الاكس 2 الجي 8. وطبعا دي تستخدمه ستاند عشان تقدر تقع على المكتب قدامك، او حتى لو عايز تستخدم القلم بتاعه الاوريجينال وتعتمد عليه فبيكون مميز جدا. طبعا متوفر منه الديل واللي هو 7320، وده اتكلمنا عليه كتير. وطبعا الفتره الجايه احنا مستنيين يوصل لنا الديل اكس بي اس التابلت، برضه هيكون مميز جدا. زي ما انت شايف تقدر تستخدمه عليهم بشكل كبير وتقدر تعتمد عليه. بس اكتر حاجه مميزه بصراحه وشايفها موجوده عندنا مؤخرا هو التابلت المصفح، متامن بشكل كبير جدا. الشاشه بتاعته محميه وعلى طبقه حمايه. لو حد عنده مركز صيانه او محتاج جهاز تصنيع او بيعتمد على جهاز يوصله بالحاجات اللي هي الداتا، بالذات المخرج الاي او دوت، ده مميز جدا عشان توصله في حاجات كتير، استخدامات كتيره جدا، زي صيانه العربيات او حتى الكنترول سواء بتاع المصانع او بتاع مكن معين، تقدر توصله من هنا وتستخدم عليه. انت لو محتاج حاجه زي كده، لو في مكان عندك تشغيل، فده فرصه كويسه جدا يعني. طبعا بقى كل الاوبشن، انا بس عايز اتكلم على الرايزن ده لان هو مفيد جدا في حته ان انت في اوقات كتير جدا محتاج جهاز 2 ان 1، واغلب اجهزه 2 ان 1 بتكون انتل، فبيكون الكارت الاساسي بتاعها بيكون من انتل. لكن ده الاي ام دي الراديون 512، فهيكون كويس جدا لو انت محتاج حاجات استخدامات لل 2 دي. وكمان الفوتوشوب موجود منه الرايزن 5، وكمان متوفر منه الرايزن 7. طبعا كل الاعلام الاوريجينال سواء المايكروسوفت او الاتش بي او ديل كلها متوفره وتشكيله كبيره جدا. بس خليني بس هركز على اخر حاجه ب 2 ان 1 اكس 360 7430 اللي بيجي معالج الكور اي 7 مع كارت شاشه الانتل ايرس، وكمان متوفر منه نسخه رامات ال 32 والهارد 512. متوفر منه اكتر من نسخه كور اي 5 وكور اي 7 برامات 16 رامات 32. وده مهم جدا لان طبعا جيل 12 زي ما انت عارف مهم جدا في حته الافشنس والبرفورمانس، فبيديك فعلا اداء مختلف ومميز. هننتقل بعد كده شويه قبل نروح البيزنس الاجهزه الورك ستيشن. يعتبر ده افضل وقت متاح في منتج ستور، ولسه كمان قبل الشغل كمان الجديد ما يدخل لنا، سواء دي البلاي ستيشن فئه السبعه او حتى كمان فئه السيريس 5. فانت زي ما انت شايف الفرق ما بينهم واضح جدا، وخلاص اتكلمنا عليه كتير وعملنا مقارنات. الوزن طبعا فرق كبير جدا، والشاشه وكل التفاصيل دي كلها. تتكلم على جهاز هنا بيوصل وزنه 4 كيلو او 3 كيلو، فده وزن تقيل، على عكس طبعا الجهاز ده ممكن نتكلم في رينج كيلو او كيلو حاجه بسيطه. بس جهاز بقدر استخدمه بشكل مثالي. طبعا ال 55 70 يعني من افضل الاجهزه اللي اتكلمنا عليها كتير جدا، وموجود منه نسخه الكور اي 7 وكمان موجود منه نسخه الكور اي 9. والناحيه الثانيه على السيريس 7 موجود طبعا الديل بلاي ستيشن ال 75 60 الجيل ال 11، ومتوفر كمان الجيل ال 12 ان شاء الله وال 13 وكمان الالترا. طبعا متوفر معالجات الزيون، واهم نسخه بشوفها مميزه هو الديل بلاي ستيشن 5470 زي ما انت شايف. جهاز وزنه كيلو، جهاز جيل 12، كارت الشاشه 4 جيجا، رامات 32 دي ار 5. طبعا كل الاوبشن اللي انت عارفها بقى اللي بتاع الديل بلاي ستيشن من السماعه والكيبورد والماوس، الكلام ده اتكلمنا عليه كتير. بس الحاجات دي كلها مميزه بشكل كبير. فديل بلاي ستيشن سواء 55 50 او ديل بلاي ستيشن 55 60 كل ده دلوقتي بقى متوفر في منتج ستور، سواء كانت معالجات كور اي 5 مع كارت شاشه انتل او كور اي 7 مع كارت شاشه انفيديا من اول 4 جيجا ولحد 16 جيجا. من الاهم طبعا هنا وبنكمل معاكم هو الديل بلاي ستيشن 55 70، وده نسخه الكارت ال 4 جيجا. طبعا بتيجي عند الثلاثه فئه السيريس 3 اللي هي 3570 و 3561. الاجهزه دي مهمه جدا وانا بشوفها قيمه مقابل سعر بشكل كبير. انت بتاخد اعتمادات زي الاي سي في مع طبعا الاستخدامات اللي انت ممكن محتاجها والمخارج اللي انت محتاجها كلها. هو شبيه جدا باللاتيتيود، بس هو كمذر بورد وكخامات تصنيع اقوى شويه من اللاتيتيود، فبيكون معاك المخارج الار جي 45 والاتش دي ام اي وكمان الاثنين تايب سي، فده هيكون مميز جدا. تشكيله كبيره جدا من الاجهزه ورك ستيشن اللي هتلبي احتياجاتك واستخداماتك، فدايما هتلاقيها كلها متوفره هنا في منتج ستور. الاجهزه برضو المهمه اول بشوفها فرصه كويسه لو انت بتدور على جهاز بمعالج قوي هو الديل لاتيتيود 55 21. وانا قبل كده ركزت قوي على رقم واحد اللي بيجي في اخر الموديل ده، لان هو بيديك فئه الاتش بالنسبه للبروسيسور. فده جاي بكور اي 7 جيل 11 اتش ومعاه كارت شاشه 2 جيجا. اغلبنا ما بيحتاجش كور شاشه قويه في استخدامات معينه زي مثلا كمبيوتر ساينس او الاي اي والماشين ليرنينج والحاجات دي كلها اللي بتحتاج فعلا بروسيسنج مع رامات. فهنا بنقدر نعمل ابجريد للرامات لحد 64، وكمان مع وجود المعالج فئه الاتش فهيديك اداء كويس جدا. كله طبعا الاستخدامات بقى البيزنس العاديه اللي انت تحتاجها، سواء كانت رايزن او كانت من اتش بي، حتى كمان معالجات الكور اي 7 الجيل ال 12. الجهاز ده انا بشوفه مميز جدا عشان انت بتقدر تاخد النمباد مع الكيبورد
الكامله وال15 انش وكمان في البرايفسي، فانت بتاخد جهاز مميز جدا، جهاز معدن، كل الاستخدامات بتاعته موجوده. كمان برده من افضل الفئات اللي انا بشوفها في اتش بي هو الاليت بوك. فالاليت بوك برده متوفر عندنا سواء كان ال 15 انش او حتى ال 14 انش. اتش بي اليت بوك 850 الجي 8 كمان متوفر منه جديد بالكرتونه سيلد، فده برده مميز جدا للشركات، وبالذات الاخص لو انت محتاج فعلا اجهزه تعتمد عليها لشركتك، اجهزه تكون عمليه معدن تقدر تستحمل الضغط اللي عليها. طبعا من ضمن الحاجات المهمه هو السينك باد. السينك باد اكس 13 جين 2 موجود برده فئه الكربون والاكس 1 اللي هي افضل فئات السينك باد بالنسبه للبيزنس. بتميز بقى ان هي وزنها خفيف جدا، طبعا شكله تقليدي شويه بس انت بتاخد اوبشن لطيف من الاستخدام والجوده والاعتماديه بشكل كبير جدا. وحتى كمان الاكس 1 كربون اللي احنا بنشوفه هو يعتبر اخف جهاز بيزنس، جهاز تقدر تشيله يعني مش عارف اقول لك تشيله بس هو اقل من كيلو. جهاز مميز جدا موجود منه الجيل الثامن لحد الجيل ال13، فبرضه كل الاستخدامات اللي انت عايزها. والاكس 1 ده مهم جدا سواء كان يوجا او كان الجهاز بالشكل العادي، فركز عليه بشكل كبير. طبعا ده بالنسبه لللابات، بس احنا مش الاغلب هنا في اللابات بس، عندك قسم كبير جدا بالنسبه للاكسسوارز واللي انت بتلاقي عندك دايما الاحتياجات اللي انت محتاجها. انا بشوف الهاب الانكر اللي زي ده مهم جدا في الاستخدامات، انت بتاخد كل الاوبشن اللي انت عايزه. دلوقتي اغلب الاجهزه الديل بريسيشن اللي هتلاقيها هنا متوفره بالمخرج اليو تايب سي، ما عندكش مخرج تاني، فانت دايما هتبقى استخدامك محتاج اي توصيلات، سواء كان بقى محتاج اليو اس بي او محتاج الاتش دي ام اي او حتى الار جي 45 لو انت حتى كمان بتعتمد على النتورك. ومش بس الانكر، احنا متوفر عندنا اليو جرين والبيس، يعتبر افضل الماركات او البراندات اللي موجوده دلوقتي بالنسبه للهب والتوصيلات. طبعا مع وجود الهارد ال 2 تيرا، فانت برضو الاس اس دي اللي بيوصل 800 ميجا في الثانيه، فده مهم جدا لو انت محتاج يعني تخزن بياناتك والفايل بتاعتك. حتى ما سمناش الحاجات البسيطه اللي هي التاجز الخاصه بيه بالسامسونج او حتى الابل موجوده عشان برضو تقدر تحافظ. الاجهزه دي ان شاء الله انا عايزكم بس كده بتدوا لها يعني بصه سريعه، لان ان شاء الله احنا هنعمل لها انبوكسنج. دي من ضمن الحاجات ان شاء الله اللي هتلاقوها الفيديو بتاعتها موجوده على الشانل بالذات اليوتيوب، فاعمل لنا سبسكرايب الفتره الجايه لان ان شاء الله هتلاقي حاجات مهمه جدا. الاجهزه اللي زي ما اكدت لك عليها كل اللي انت محتاجه، فعشان كده انت دايما هتلاقي عندك مكان واحد تلاقي فيه كل الحاجات اللي انت عايزها. فاحنا هنا موجودين في منتج ستور عشان نوفر لك. هتحتاج تكلمنا، هتحتاج استشاره، كلمنا في اي وقت ما تترددش، هنساعدك تختار اللاب المناسب لاستخدامك والبادجت اللي انت حاططها لجهازك. هنختار لك افضل حاجه متاحه مخصصه خصيصا على استخدامك. لو انت محتاج تفاصيل حياتك هنراعيها، اختار الجهاز المناسب ليك عشان نتاكد فعلا ان ده افضل جهاز تعتمد عليه، تتاكد من الضمان والجوده. واحنا موجودين في عنوان 1 36 نصر التبيل لؤاد مع النزهه، ارض الجولف مدينه